السلام عليكم البنات، نتمنى يا ربي تكونوا على خير وبخير وانتم كتشوفوا في الفيديو ديال اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الدواء اللي بيتي فعال بزاف البنات وما غاليش. يعني ما كيفوتش 10 دراهم، والمفعول ديالو رائع رائع رائع. جربته خصوصا للزكام والحمى البنات، خطير بزاف. فهو عبارة عن زيت كما كتشوفوا، عبارة عن زيت سميتو رولاكس. كما كتشوفوا راه دار ليا تقريبا شهر، راكم تتشوفوا. جواه يعطيكم الخبار. زوينه البنات. بالنسبه اللي كيعاني، يعني اللي مشالو الشمان من نيفو، فيديرو في نيفو، فكيعطي واحد شنو نقول لكم، كيحل لكم كاع الجيوب الانفيه. كتبداو تشموا بواحد يعني بواحد السرعه فائقه البنات. والله جربته راكم شفتوا، راه حتى دوز عندي شهر تقريبا، جربته في كل شيء. وزعما قدا ليا، يعني فعال البنات 100%. المهم البنات كيجي على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا، كيجي زيت على شكل زيت. كما قلت لكم هو عباره عن زيت بيضه، كما كتشوفوا راه بيضه. المهم البنات ما نطولش عليكم، هاد الزيت هذا علاش كتصلح للزكام العادي والازدحام ديال الانف، واللي عنده السعال، واللي كيعاني من الدوران ديال الراس، والالم المفاصل والعضلات، والام العضلاتيه. يا البنات ورقه على هذا الشكل هذا كيفسروا لكم كل شيء. نفتحها لكم كما كتشوفوا، كتجي على هذا الشكل ورقه كيفسروا لكم طريقه الاستعمال وليش كتصلح وقد طريقه الاستعمال البنات كما كتشوفوا. ف زعما البنات والله الا جربتها 100%. بالنسبه انا كنت كنعاني من ما كنتش كنشم، وجابها لي راجلي صراحه دغيا ديك الساعه، حيت هي فيها ريحه فلي جو بونس، مجهده بزاف. يعني كديري غير قطيره اولا غير تشميها غير فحال هكا، تحليها فحال هكا. كما كتشوفوا راه فيها السداده على هذا الشكل هذا باش ما تسيلش ليكم. قلت لكم وكديروها يعني غير قطيره شويه، غير بحال هادشي اللي في يدي دابا كما كتشوفوا. ديروه صافي كافي، كيبقى عندكم المده طويله بزاف. بالنسبه اللي كيعاني من الم في الراس، يمكن لكم ديروا يعني شي فوطه تكونوا دايرين فيها الماء، وديروا شي قطرات ديال هادي على ديك الفوطه، وديروها على الراس ديالكم، كيدير لكم واحد الراحه الرولاكس ديال بصح. كيرخيكم، دوك العروقه بحال كيتحلوا، وما كيبقاش راسكم كيضركم. بالنسبه اللي كيكحوا بزاف فغير يديروا في النيفو، كتحسوا بهذوك كاع دوك الاوعيه التنفسيه ديالكم كيتحلوا، ما كيبقاش عندكم داك المشكل نهائيا ديال السعال ديال الكحبه. مهمه البنات. وكذلك اللي كتعاني من الم المفاصل، فكما قلت لكم نفس الطريقه، يمكن لكم تهزوا غير شي شويه وديروه مع الماء وتماصيو ديك البلاصه فاش عندكم الالم، اولا ديروا فوطه فيها الماء وديروا شي قطرات ديال ريلاكس وديروه في ديك المنطقه، فكيريح لكم العضلات ديالكم. ولكن هو مختص البنات الصراحه، مختص في السعال وفي الزكام. يعني كيدير لكم واحد الفعاليه ديك الساعه البنات. والله انا غادي نفيكسي لكم التصويره باش تشوفوها اكثر. هانتوما البنات، باش غير تعقلوا عليه. المهم البواطه ديالو كتجي على هذا الشكل هذا، مع يدي كترعد داكشي علاش ما كيبغيش يتفيكسا لكم. فوالا، راه رخيص بزاف البنات وغادي يهنيكم كاع من اي حاجه. يعني هذا عباره عن زيت، ما عندكم منش تخافوا منه.
عباره عن زيت. هنايا كما كتشوفوا البنات ديري لكم طريقه الاستعمال كيف ما قلت لكم ديجا. قال لكم طبقوا قطره او قطرتين في المكان المتاثر عده مرات يوميا. استنشق الاستراحه من الدوران الزكام والازدحام الانفي. هادشي كامل شرحته لكم البنات. انا وريتكم واحد المنتوج اللي وافقني بزاف، وقلت علاش لا ما نشاركوش مع البنات حتى هما يستافدوا. وإلا لقيتوه عندكم في المدينه اللي نتوما فيها فما ترددوش، غير خذوه. يعني وخصوصا البنات بالنسبه اللي عندهم الشقيقه اللي كيعانيو من الشقيقه، فهذا رائع رائع بزاف البنات، والله لا جربوه. انا ملي كتجيني الشقيقه كنشمو او ميم طون كندير شي قطرات على ديك البلاصه اللي فيها الشقيقه، وكنبدا نماصي مزيان ديك البلاصه حتى كنحس صافي ما كتبقاش ضرني نهائيا. يعني البنات جربوه، هاد الزيت رائع رائع رائع، ما تندموش عليه. راه قلت لكم ميم با 5 دراهم حتى 7 دراهم، يعني ما غاليش. المهم البنات كنقول لكم بسلامه حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. وما تبخلوش عليا البنات بالاشتراك ديالكم، وإلا عجبكم الفيديو ما تنسونيش بلا لايك ديالكم. وانا خليتكم في امان الله. بسلامه.